شوفوا لي هنايا البنات الشعر تاع بنتي كيفاش كان، ما فيه حتى حيوية، فيه les fourches، فيه بزاف بزاف les fourches. هذايا من السوشوار ومن la plaque. ارواحوا نشوفوا النتيجة كيفاه ولا حيوي، ونقصوا لنا هذوك les fourches ولا ارطب ولا مليسي bien bien يا البنات. هذه هي النتيجة اللي نحوسوا عليها، يعني كامل الأمهات، بما أنه الأولاد يقراو ولازم كل يوم نديروا لهم شعرهم، يعني نتعبوا مع أطفالنا. وهذا كامل يا البنات كان بفضل هذا la brosse تاع إنزو. أروحوا البنات نكتشفوا la brosse تاعنا كيفاه تجي. هذا هو l'emballage تاع هاد la brosse نتاعنا، هاد la brosse ال vert هذه اللي راكم تشوفوا فيها كيما هكا يجي l'emballage نتاعها، تجي boîte في هذا تاعها هذا البراني. هذه la brosse يا البنات راها ايطالية كيما راكم تشوفوا. نفتحوها مع بعضنا، شوفوا كيفاه تجي مونباليا، كيفاه la boîte تاعها مليحة مليحة يعني تهبل. انا ننصحكم بهذا الموديل تاع la brosse، هذه la brosse ال vert كيما راكم تشوفوا. فتحناها تجي فيها هذا ال publicité تاع الشركة تاعها، même يجي ايضا la marque تاع الشركة كيما راكم تشوفوا، وفيها ثاني ايضا كيما نقولوا نصائح اي مكتوبة فيها. يجي فيها ثاني هذا ال protège تقدري ترميه، ما تسحقيش يعني، وتخبي la brosse تاعك الداخل في هذا la boîte، باه la brosse تاعك ما تفزد لك ما تتجرح لك، même هذوك السنينات تاعها ما تخافيش انهم يفزدوا لك، راهم سيراميك. تخبي la brosse تاعك في هذا la boîte تاعك، في la boîte تاعها عفوا، وتخبيها soit في la coiffeuse soit في الخزانة نتاعك كيما نقولوا يا البنات، باه تحتفظي بها كيما نقولوا الاطول وقت ممكن. شوفوا كيفاه تجي، هاما les étiquettes هذو تاعها، même الخيط تاعها يدور يعني ما راحش يتعبك خلاص خلاص، تخدمي بها toutes les côtés soit ليك soit لبناتك. نفتحوا الكابل تاعها، شوفوا الكابل تاعها شحال يجي طويل طويل، même تكون la prise تاعك بعيدة ولا تحبي في السرير تاعك وراكي تبروسي في شعرك، سهلة مهله يا البنات. شوفوا الاسنان تاعها، كيفاش راهم سيراميك، ما تخافيش انهم يتكسروا لك. فيها les boutons، فيها اللي تشعل، فيها اللي تزيد، وفيها اللي تنقص. هذا واش تلقاو فيها يا البنات. شوفوا شحال باهيه، و même يا البنات ماهيش ثقيلة خلاص، خفيفة خفيفة خفيفة، تقدري حتى تخبيها في ال sac نتاعك en cas يعني خرجتي ديبلاسيتي ولا ديريها في ال sac نتاعك تبروسي بها شعرك في اي وقت. هذه المعلومات يعني تاع la brosse، جات معاها كيما راكم تشوفوا. هذا واش تلقاو في la brosse نتاعنا. شوفوا البنات كيفاه تجيب باهيه، انا ننصحكم كامل يا البنات اشروها، ما راحش تندموا عليها خلاص خلاص يا البنات. والسعر تاعها يعني في متناول الجميع، ما هيش غالية بزاف وما هيش رخيصة بزاف. شوفوا هنايا راح نتستي لكم الشعر تاع بنتي. شوفوا البنات هنا انا بنتي كان شعر تاعها ماهوش مغسول كيما راكم تشوفوا. اليوم راهو 3 يعني تناصف يعني الاسبوع. قلت نتيستي لها على الشعر اللي ماهوش مغسول. شوفوا هنايا زوج جبدات 3 راح تليسي لك الشعر وتعطي له واحد اللمعة واحد البارقيه البنات، يعني vraiment vraiment يعني تشوكيت في هذا la brosse، يعني كيما كانوا يقولوا. شوفوا زوج جبدات 3، تحبي تجبدي سلبة بالسلبة ولا تقسميه على نص وتليسي الشعر نتاعك ولا الشعر تاع بنتك، ولا تجبدي اللوراء وتجبديه كامل. شوفوا البنات لهنا راح تستغناو يا البنات نهائيا على السوشوار ولا la plaque، هذه هي اللي راح تهنيكم يعني خلاص خلاص يا البنات من الحس تاع السوشوار ولا من la plaque، parce que la plaque راح دير لنا ديما toujours دير لنا les fourches في شعرنا. شوفوا يا البنات زوج ضربات 3 تليسيو الشعر نتاعكم يعني بكل سهولة، ويعني في ظرف يعني ربع ساعة 20 دقيقة راح تكسلي الشعر نتاعك ولا تاع بنتك. انا عجبتني يعني بزاف بزاف la brosse هذه، ما كنتش نتوقع هذا ال résultat اللي راح تعطيها لي. شوفوا لهنايا كيف ولا يلمع، و même les fourches نقصوا لي. شوفوا ال résultat لهنايا كيفاه ولا الشعر. شوفوا les résultats اللي مدت لنا la brosse، ال résultat ال final. شوفوا هنايا كيما قلت لكم، هنا كان شعر تاع بنتي ماهوش مغسول. إبا ملكي يعود الشعر مغسول راح يعطينا النتيجة اروع من هذا النتيجه. شوفوا لي même الشعرة ثقلت، عاد ثقيله، ما قعدتش خفيفة ومتقصف كيما نقولوا من تحت، يعني عطاتها لمعان وغذيتها. يعني ننصحكم يا البنات بهذ la brosse، يعني ما راحش تندموا عليها. شوفوا لهنايا انا جبت لكم هذه بنتي شعرها يعني شوية شعره تاعها مليحه، وهنا جبت لكم الكسكوته الصغيرة تاع الدار. شوفوا لي الشعر تاعها كيفاش كان المرة الاولى، شعرها قصير ومرولي و même من تحت تلقاوه ناشف، ناشف لها بزاف بزاف، tellement من السوشوار ومن ال lisseur يعني نشف لها. راح نبدا نليسي لها، جبت لها يعني غير خصلة خفيفة باه تشوفوا النتيجة يعني في الشعر كي تعود الشعرة رقيقه. شوفوا هنا انا درت درجه 690، ما وصلتش حتى ل 600 و 900 عفوا، يعني اقصى درجه تاعها هي 986 كيما راها مكتوبة في la boîte نتاعها. شوفوا لي ال résultat كيفاش كانت، يعني زوج ضربات ثلاثة يعني تكسل، يعني ما شاء الله. وهذا brosse راح تهنيكم كامل كامل يا البنات من مشاكل الشعر، سوا ليكم سوا لبناتكم. نكمل دوكا، نكمل شعر تاع بنتي كامل ونعطيكم ال résultat يعني تاع شعرها كيفاش ولا. شوفوا لي هذيك ال résultat، يعني راها النتيجة باينة يا البنات. انا راني درت لكم يعني قدامكم باه تشوفوا ال résultat. حتى يعني ويكون شعر تاعكم يعني ماهوش مغسول مزيت ولا موسخ، ما تخافيش، ليسي شعرك وما تخافيش. شوفوا لي كيفاه ولا حيوي، و même les fourches يا البنات كيما كنتو تشوفوا هنايا نقصوا لي les fourches. ما يعني انبهرت يعني بالعمل تاع هاد la brosse، يعني صراحة يعني مشط يعني ولا اروع. شوفوا لي ال résultat كيفاه ولا شعرها ما شاء الله، الله يبارك. يعني résultat يعني نتيجة يعني اللي كامل نحوسوا عليها، سواء لنا سواء لبناتنا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ديروا j'aime، واللي ما اشتركتش تشترك في القناة بيوصلها كل جديد على قناتي. سلام.